أبطال الكرة، أكثر من 50 لاعب في هذا البرنامج، ميسي وكريستيانو رونالدو يتصارعون من أجل البقاء، والبقاء للأقوى فقط. من يكون الأقوى؟ كل الأشياء تأتي إلي. أنا هالاند الهداف، أفضل مهاجم في العالم، ولن ألعب مع برشلونة في حياتي أبدا. أنا بوغبا، أنا أحب مانشستر يونايتد، ولكن كريستيانو يجب أن يغادر. عمي والعباس ذبحتونا بميسي، جبتوا لي ميسي وقلتوا افضل لاعب في التاريخ. ايش سوى بالابطال؟ ايش سوى قدام الريال؟ قالوا لي ايش سوى المتخاذل ابن المتخاذل؟ اني لوكاكو حيرت الجميع، مرة العب مباراة زينة و10 لا. لازم يتعودون على لعبي. انا لوكاكو. يلا يا اولاد الكلب، وقت السباحة، نطوا. انا قرش. ماركو اسينسيو. انت غبي ما تعرف تسبح. انت ب20 قدرة ما نشتريك بعد. رحبوا معنا بميسي الضيف العاهر الجديد في الفريق. نيمار ضبط لي مرتي لو سمحت. شلون الشباب الزينة؟ جبت لكم، ترى احنا مو محتاجين لا اكلك وبالناقص منك ومن اهلك، كنا اصحاب يعني زمان، بس هسه already يعني عندنا اكل هواي. انت مالك مكان معنا اصلا. وما ثواني، انا كنت يم مرتك طبخت اكل حلو، هاي حتى مرتك ما تريد خانتك. نيمار ردتك سند مو غدار. مشي. عوفها خلص، تعالي وياي وانا حطك دكة ويا هذاك. اوف. شبيك تخبلت كريستيانو؟ يعني جايب مطر وجايب هذا البحر الصغير، شو اسوي لكم يعني؟ اذا البحر صغير كبره. اوف ولا يعقل، افضل لاعب العالم اني. الشباب عفونا من التافه كريستيانو وامشوا هناك على محمد صلاح وساديو ماني. امشوا امشوا خلينا نشوف ايش قاعد يسوون. يعجبني حماسهم كلش، هم اعداء واصحاب نفس الوقت ويسوون مسابقات. وقعت ابو بكر، هاتي ابو بكر مات. ميسي انا احبك، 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 ميسي احبك. دائما اقول له ميسي انا احبك، بس هو ما يعبرني، شايف روحه انا متعجرف. اخ لو لزمه بايدي. كريستيانو عباله اني ولد صغير، بس ما يدري من جيت الباريس لحد الان كرهت روحي. سنة غبية، اغبى سنة بالعالم، انا افضل لاعب اصلا، اغبى السنين. هذا كريستيانو تريد تعبر من فوق الجدار وتجيبها جول يعني؟ اعلمك بشرفك مو ناقصني. اقدر اساعدك يعني، بس يعني تدري انا ما اقدر اساعد روحي بروحي، عوفني لو سمحت ميسي. بس اكره هذا اللاعب وانا اكره هذا. اوه عندي قوة خارقة، وانا عندي قوة خارقة ولازم استرجعها هسه. يا الله جدت من لون بابي يموت واخلص منه. طفح الكيل من مانشستر ومن سانشو ومن ام هالفريق. انا ال GOAT وحظ ابقى ال GOAT. ميسي ايش قاعد يصير هنا؟ فهمني، انا ما فاهم شي. خلينا نطلع منها بسرعة ونفلت.